هاكا دريس. اوه تبارك الله تبارك الله وصلى على النبي. على قد الحال. العالمين طردقات لنا واحد الكوكوت. جا الكوكوت اللي طردقات علينا هي هذه اللي طردقات. السلام عليكم ورحمة الله. كما وعدتكم ديما فطور جديد، والمهم حضروا الفطور. اليوم غنحضروا الفطور باش بدينا مطيشه، ياك مطيشه ولا لالا مطيشه؟ شي خطرات كتقول لي لالا مولاتي مطيشه بلا من هي هادي. زيد شنو هاد العجب؟ اجي شنو هو الشعرية الصينية؟ هادشي علاش سموها هاد السمية، وقيلا جاية من الصين. المهم اخوان مشينا تقطينا. عمي البنان كتحمر، عمي البنان ها هو هذا الحاج القرقاع، ما تقولهاش كاع. الحاجة المكور، كتعرفوا المكور؟ هو هذا، هذا هو اللي خرج على القبيلة. الا بغيتي تزيد الدم، الا بغيتي تزيد الدم طاحت لي في الارض. هي مازال تقرا. هذه الفريزه كما كتعرفوا الفريزه. هذه الفريزه كانت في الاول ديال رمضان ولا غير هذه يومين ولا 3 ايام، 25 درهم. لطيف 25 درهم. دابا 15 درهم الحمد لله، طاحت 10 دراهم، ثمن مناسب. ايوا جبنا داكشي اللي قسم الله. حتى ندوزو للمرحلة ديال التذوق تكون مع المغرب. الفريز راه زوين مفيد، كلك ديرو مع العصير، وكيجي العصير ديالو مع اللبن فن. ايوا اش غنقول لكم، الا قلت لكم هذه ولات 12 درهم، 11 درهم، 10 دراهم. لما نسميها لا تزيد تغلى، الا قلت لكم السمية ديالها تزيد تغلى عاود وتزيد تطلع. 11 درهم، 12 درهم الا بغيتي البصله اليابسة. والحاجة مطيشه الله يخلي لها صحيحتها، 4 دراهم، 5 دراهم، 6 دراهم، ثمن زويون، ثمن مناسب، يعني ثمن مناسب. المهم هانت شوف ها هي فين طحنا. زيدك هادي الكفتة ديال الحوت، نسيت ما صورت لكمش الحوت اناري اللي هو هذا زوين للشلاضه. عفوا الكفتة ديروا به كفته كتجي فينا تريكيبات يكونوا واعرين، تردوهم بحال هاد الشكل. يمكن لكم ديروا معهم واحد الكفيته ديال لادانت ديال بيبي. ما تنساوش اليوم الجمعة القاعدة ديالنا هي القاعدة، ولفها عادة تعاده، ولفها عادة وقطعها عادة تعاده، عليها التعاده. الكسكسو اليوم ضروري نوجدوا الكسكسو ان شاء الله الرحمن الرحيم باذن الله. الله يتقبل منا ومنكم. باكم البسباس ها هو، حتى هو زوين في الشلاضه، فن من داكشي الرفيع، حتى هو 6 درهم الكيلو من داكشي الرفيع، 160 عاد ربي، يعني 9 دراهم لا 8 دراهم، اللي كيختلفوا لي الدراهم. المليح كيدار مع الشلاضه من داكشي الرفيع. كاينين شي ناس كيطيبوه ولكن ما كيعجبنيش انا في الطياب. الشلاضه كيجي فن. عندي واحد المهمة نكور الحوت. كانوا هادي الحاجة الباربه، هي الدم، البطاطس، المهم قزبور اليابس. كتعرفوا القزبور اليابس؟ حنا درنا قزبور اليابس، شوية ديال القزبور اليابس. زيد هذه العطريه كاملة فيها ما المهم العطريه من ا حتى لزيد. ها هي هنايا. فيها الزعفران، الكمون، سكينجبير، القرفه والابزار الحار، la sauce béchamel. ها انتم شتيها كي جات. المهم حنا غاديين شوية بشوية حتى يوجد الفطور. نخلط غير هنا، قلتي نقلب هادشي هنا. تيصور. ها انت شوف، هادي هي الكفتة ديالنا. رجع شوية اللور، هي الكفتة ديالنا. زومي زومي، ها انت شتي كي ولات. ها انتم هاد مازال هاد دير. شوف انت، شوف هكا، شد لي هنا. ها انتم الاخوان كنديروا لها بحال هكا، كمس هكا ودير غير كويرات صغيورين، ما تكبرش باش ما يجروش عليك الجيران. فهمت؟ حضر لي الكواري وجد لي الكواري باش ياكلوا الدراري. ان شاء الله الرحمن الرحيم، الله يتقبل منا ومنكم. دي وصفه زوينة كفته واعرة، ماشي شي حاجة صعيبة ولا شي حاجة. قربنا. انا كنزوم. هكا ما تفليش ديك الزينة. هانت شوفوا، هانت واخا على قد الحال. صورتي هذيك؟ بلاتي بلاتي. جوج. أدي صورة. الحمد لله رب العالمين، طردقات لنا واحد الكوكو ما شداش. هذا جالس، هذا سخاف، تيحسب له بالي طردقات. ها هذيك اللي خاصك تشد، هاد النقطة هادي. والله. فاش كتشدها جواد ديرها بالعناوين، نقولوا غير ربي لطف. صافي حتى صاحبي، واش انت تتسجل؟ المهم ها هي وجدنا، كنا غادي نفيضوها عليكم ديال الكفتة ديال الحوت. نتلاقاو في ال partie الاخرى. ها انتم هي الخضيره ديال الكسكسو، هي كتوجد، تبارك الرحمن. القريعه، بطاطا، الفيتا، المهم قريعه حمراء، قريعه خضراء، courgette. ها هو الكسكسو، ديما الكسكسو بنهار الجمعة واخا رمضان. اللهم لك الحمد واللهم بارك، يا ربي تحضر البركة. كسكسو واش من كسكسو. هادي العمارة، العمارة ديال البريوات. مازال نزيدو لها شوية ديال الكفتة ديال الحولي. درت كامل صافي، نزيد كاش القزبر. الابزار، قزبور، ديما القزبور. ديما القزبور يابس. قزبور ديالك. المهم هذه هي الشعرية الصينية، هذه الشعرية الصينية. سيجار. السيجار، هذه بشكل سيجار. السيجار ها هو. دير بحال هذا الشكل. الفرماج. تا توجديهم ونعاود. فرقينهم باش يبردوا. اشنو كدير المدير؟ تمر وسط الكركاع. تمر في وسط الكركاع. صايب نشوف هاد العملية كي دايرة. شنو فيها؟ اييه. التمر اللي داخل. تتحل التمرة، كتحيدها الحبة اللي لداخل. اي شنو كدير فيها؟ هاي هاي هاي، هاي نشوفوا العملية، وريني نشوف. اعطيك الله الصحة صاحبي، يعطيك الله الصحة. هادشي انت اللي صايبتيه؟ الله يعطيك الصحة، راك خدام المعلم، ما عندي ما يتسال. اللوز هكاك قسم نشوف، قسم شي وحده نشوف كيفاش كدير لها. يعطيك الله الصحة. نشوفوا الطاجين ديالنا. اوه تبارك الرحمن، هذا هو الطاجين ديال الكفتة ديال الحوت مع شي شوية ديال la dinde ولا اللحم ديال الحولي. تبارك الرحمن. والكسكسو ها هو واجد، الله يدومها نعمه يا ربي. الكسكسو ديالنا مسكين. هاي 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 الحاجة الكوكوت اللي طردقات علينا، هي هذه اللي طردقات، هي اللي طردقات علينا. راه دابا تشوفوا واحد الخلعة في الفيديو شنو كاين تما. حمص والراس. حمص. الا داعا طلعت نصب القطع. واي، ما تبقاش تهضري على حد. الله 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 الله، الله. شنو هادشي باش عامر؟ الراس. لحم الراس ها الراس هو. والحمص. لحم الراس، تبارك الرحمن. عيني اوه، غادي يكون فطور ناضي ان شاء الله يا ربي. تكتبوا لينا يا رب، يا ربي يا الحنين يا رب. هادو خلاص العويصرات غادي يوجدوا ان شاء الله. الحليب غنشوف، جبد نشوف. اوه، اللحيمات ديال الراس مع الحمص، تبارك الرحمن. اوه الله، داكشي بنين كيشهي، والله الا كيشهي. نتمناو ان شاء الله. المهم هذا هو العصير ديالنا. ما تنساوش الخياره، l'avocat النوع الجميل، التفاح تا هو زويون، البنان يكون طايب ويكون بحال هذا الشكل. شنو اخر؟ هادي بوعويده، عارفينها بوعويده، حتى هي تكون طايبه. ما تنساوش الحامض، واللي عرف شي حاجة هنا نقولها لي. الليمون، يعني الليمون ديال العصير ماشي الليمون ديال. وزيدكم ما تنساو الناس ال fraise، يا سلام ال fraise. واخيرا ان شاء الله كتب لينا الله ناكلو الفريزه، فريزه بحال هاد الشكل. هادي الحاجة l'avocat. وما تنساوش العويصرات وتا التفاح نسيت ما قطعتوش. وبصحتكم وراحتكم ان شاء الله، حقكم في الجنة باذن الله عز وجل. المهم نتلاقاو. هانتوما زيد عندي هنا وريهم زيد. انا دابا كنوجد العصير ديالنا، هانت كنقشر التفاح، واخا ما صحيح هذا القشور هذا، ولكن انا كنقشرو. l'avocat ديالنا، الحامض، ابو عويده، عمل الدواطات، فهمتوني؟ هادشي كامل غادي يتخلط هنا وغنوريكم في الاخر ان شاء الله. سير الصبر، شنو كنقول؟ ها العصير ديالنا بدينا كنطحنوه، نديرو هكا. سير هانت كنديرو الليمونات ديالنا هكا وهكا وهكا. المهم المشاهدين قبلوا علينا، هذا هو العصير ديالنا هكا هكا، ديما داكشي بالترتيب هكا هكا. ما تنساوش ديما هادي باش تكاليو بها داكشي ما يطيرش في السما. يجي قصح، وقيلا قصح هادشي. سير سير. بحال هاد الشكل هذا. سير هنا شوف، من بعد ما درنا الفريزات، ها هما الفريزات، ها هو داك الخليط اللي درنا ديال العصير. وانت حرك وخلط وجلط وكل. انت قبيلة توكحات لينا المونينيكس حيت هي كانت صايمه وحنا كنوكلوها، هي توكحات الضرب ديالها. جا محمر ال fraise. شتي العصير كي داير؟ شتي تبارك الرحمن، اللهم يسر. ها السيجار ديالنا غنديرو في الفران باش يتحمر ان شاء الله الرحمن الرحيم، تبارك الرحمن. الكسكسو مسكين كيوجد، هذا غيدار في الفران. دير شوية ديال الزيت هنا. ها العصير ديالنا تبارك الرحمن خاتم. ها البريوات ديالنا، ها السيجار ديالنا كيوجد. الا ما يتحمر ونشارك معكم هذا العصير باللبن مع ال fraise، عصير باللبن مع ال fraise كيجي من داك الشيء الرفيع. ها هو ال fraise اللبينه، وغنطحنوا على بركة. زعما راه صورت، راه واقفة دريت وانا كنصور. الله العظيم دري. ولكن راه ما عجبنيش هذا الفيديو. انت سيدي لحم الراس بالحمص. لحم الراس يسي بالحمص، السيجار. انا كسيت اضرب الصبر هذاك اليوتيوب. حيد هذيك، حيد هذيك المعلم، هذه هكا دريس. اوه تبارك الله تبارك الله، وصلى على النبي. ها الفطور ديالنا وجد الحمد لله. واش هادي الفوق ما دريس بالصحة والراحة. الله يحفظك، رمضان مبارك. الله يبارك فيك لينا وليك ولجميع المسلمين. ها الفطور ديالنا وجد الحمد لله. واش هادي الفوق ما دريس بالصحة والراحة. الله يحفظك، رمضان مبارك. الله يبارك فيك لينا وليك ولجميع المسلمين. لا بس ما جدي، لا ما نصورك، واخا نشد هادي ندير لها داك. ها فطورنا. سمعت الاذان. هات ودير اسيا شفت الفازة اسيا. شفتكم وراحتكم تسميت. يلا ديما فطور جديد وبصحتكم وراحتكم، نتلاقاو فطور جديد ان شاء الله. السلام عليكم. والاخوات وصلنا للنهاية ديال الفيديو، نتمنى ان شاء الله يكون التفاعل وما تنساوش تبارطاجيو. المهم حنا راه فطرنا، كانوا عندي الضياف ما قديتش باش نصور، صورت اللي قسم الله. المهم كلشي جا بنين والفطور جا ناضي، وبصحتكم وبصحة الجميع. كنتمنى ديروا متابعة، المهم تفاعل لهذا الفيديو باش نوصلوا حتى حنا ان شاء الله. وشكرا للمتتبعين والمتتبعات اللي كيتابعونا عبر صفحات بالنسبة ديال الفيسبوك ولا اليوتيوب، كنشكركم بزاف وشكرا على التفاعل، ونتلاقاو في فيديو جديد والسلام عليكم. الاخوان والاخوات ما تجيش معايا صاحبي الحمص. ما كيتعجبنيش الفوق ما. فوق ما لقيتيها انت يا براسك اصاحبي. ما شحال ديال اللحم ديالها كاين في المغرب، لا كاين في المغرب ولا كاين.